اسمع، تعرفوا؟ وليد حومه. هذا امام الله يبارك خشين، بصح اسمح لي راهم في 20 ليه. واش فيه؟ البزوك شحال راهم؟ شحال راهم؟ 20. يا ودي الحطب، الحدايد، البارات، اسكت بارك. Voilà. رجلة. دلوقتي. واش قلت لي واسمو؟ جيلالي. عليلو. Oui. جيلالي برا والسلعه لداخل. يمشي هيا. شوف اخوتي، هيا فرات دوك بيناتكم، هيا السلام عليكم، انا نروح. هلا. هذا انت عبد الله بعد الخير اللي درته فيك؟ لا يا ودي، محتمه، الله غالب، محتمه عليا. Idiot. هضرتكم كملوها من بعد، دراهم وين راهم؟ مش ما دراهم، مش كذبت عليكم عبد الله، ما كانش دراهم، j'ai pas d'argent. وين راهم دراهم زوج؟ Je n'ai pas d'argent. فهمك عبد الله، il m'a ramené السلعة pour la vendre. كان بكر يلعب معك واقف. دراهم وين راهم؟ Ok, on va parler, d'accord, on va discuter. راك شايف ودوك انا عندي L'essentiel خالد، هم دراهمك خويا بالفايدة، ها باش ما تقولش سرقنا ولا caution. خالد، راسي نسحق les glaçons شويه parce que لا غير الدوخه. Tout droit, à droite. Couloir à droite. سالي، حبيت نقصدك في واحد ال service ولا صغير. دوك كي عطيتك دراهمك بالفايدة ولا تقدر تنحي la plainte مع la police؟ خليه خليه خليه، صوني les glaçons. هي انا جايب لي 11 طلبها. لازم يا اخو، علاش ما قلتليش تلاقاو عند جميل ديروا قهاوي ونقصروا؟ يا اخو جايب لي 11 طلبها، يا خمس طريق. عبالي عبالي عجبتي عجبتك، على بالي عجبتك. واش درت عباك؟ ماكش t'imaginer صاحبك يسقط المافيا الايطاليه. على بالي عباك شترى البارح حضرت لك تشي تابعينك ولا شتا شتا. تشي تشي تشي، واش درت؟ حاجه مليحه طاجينه طاجينه، كنت قادر نموت انا انت تشي. اسمع، ما حسيتش باللي خدعنا خالد؟ ما خمش فيها هذه، سي طاينا دراهم نخدموا بهم ورحنا سرقناه. هذه رجله طاجينه. جبت له ال paquet، رجع دراهم ورجعوا لي. وش هذه تهدر معاه؟ مش باللي ريسكيت بينا؟ Risqué؟ حنا هما ال risque لازم، ماشي هما. ما قدرتنيش انا، على بالك مش بعينك البارح، مش déjà قول لك يحضر تشي يسقط ال risque، كاش risque مع تشي. صح صح، علاش ما نجحش مع تشي في الموسيقى؟ علاش ما قاعد تخدم مع عمي عبد الله؟ قاعد عند لي في بيتشا خالد. خالد، علاش ما تخدمش معاه خبز حليليه؟ ولا تحب الميزيريا، تحب ال risque؟ فهمتك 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 لازم. باك دوك عطيت لي la vision، débloquيت لي عرفتها في راسي. على بالك باك راني نشوف نزيم، راني نشوف البوم مع تشي disque d'or direct direct، عالميه direct. واش هو قلقك ناسيم عمي عبد الله؟ دوك نروحوا انا وياك ال commissariat. هذيك il fallait avant، قبل، ماشي دوكا. راح كلش حبيبي، دوكا انت تاخذ طريقك وانا ناخذ طريقي. دوكا فهمت حاجه يا طاجينه؟ فهمت على خالد حاوزك نهار اللي خرج من الحبس. هاد الطريق تمشى فيها وحدك. بصح نوصيك حاجة، غير روحك. ربي على بيتجا يفري كلش بمرضو. وهمني كيفاش تشوفو داير روحك. ايه فريتها. قدم لكم هذا البرنامج برعاية ياليدين.